يا دوار عباس عيني مرة مرة زهروني. السلام عليكم. رانا اليوم انا ورشيد رانا في باري، ورانا نفكروا في تاع البلاد تاعنا، بلاد نايل، الجلفه، عين الملح، بوسعاده، المسيله، بسكره. راكم في قلبنا ما ننساوكمش، ورانا قريب نجوكم ان شاء الله نزوركم. ورانا الحمد لله هنا في باري، ورحنا حوسنا Tour Eiffel، رانا هنا في l'Arc de Triomphe. والحمد لله من الصباح نحوسوا. اليوم نروحوا l'hôtel، نباتوا في l'hôtel. انتوما ان شاء الله شاوروا رجيم تربيه وروبي. Bye bye.